امي واحد الوحدة في اليوتيوب بحرا صيفطوا لي الفيديو شي ناس، انا ما تفرجتش فيه كامل، تفرجت عرف شي لقطات. قالت لهم اختي انا تنتدروكا، وقالت لهم انا ما مجوجاش وما مكاتباش مع هذا الراجل وتنكذب. علاش نوري لها الكاغيط؟ ايوا هي هذه اللي قالت لك ما مجوجاش وتتعاير فيا وشبعتني سبان وما خلات باش عايراتني. وشوف بنيتي اللي كرهنا يربط العدة عندنا، لا حكيتي تقربي. والله يا اختي لا حاقره دايرة شحال من فيديو عليا. شوف بنيتي اللي حك علينا يتقرب. هادي راه كاينه في الطاليان هادي، وكانت ديما كتهضر عليا. شوفي الا كرهتينا تربطي العدة عندنا ان شاء الله. لا هادي راه من ايامات داك خينا والله العظيم. لا انا نزلت بحال هكا تنشوف دايرة عليا فيديوهات بزاف. حتى ما تقول فيك لا لا ومولاتها. وانا باستطاعتي ندعيها لحقاش هذاك stalking تيتسمى، وتتشهر بيا وتتعايرني شي معيور، كتعايرني وكتسبني والله العظيم. خلي دوك السطوريات بحال هكاك. ماشي ستوريات، دايرة فيديوهات في يوتيوب. كاع دايرة في اليوتيوب. دايرة في اليوتيوب وحاطه وكتعاير. وسير دعيناك الله وهاد العواشر ديال هاد العيد الكبير. صافي داكشي اللي قال الله، حسبي الله، حسبي الله ونعم الوكيل فيها. حسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل. بلاتي انا غنوري. المهم بغيت نوري لهم la carte شنو مكتوب فيها في الكنية، واش ممكن الواحد لما كانش مجوج واش ممكن ياخذ كنيه ديال الزوج، عا باش نوضحوا الامور. ولكن ما تستاهلش. لا شعيبيه دابا الناس ما بقى عندهم حتى محتوى، ما بقى عندهم حتى محتوى، ما بقى ما عندهم محتوى، ما تيديروا فلوغات مقابلين على عباد الله، تيهضروا في عباد الله. ديري محتوى، صوري راسك، صوري حياتك، مقابلاني انا غيشات لك مني عنبك اللي غيشات لك مني. وتعيريها ولا لاك ومولاتك وبنت لالاك، وما عندك ما تقولي فيها لا انت لا غيرك لا من قالها معاك، لالاك وبنت سيدك ما عندك ما تقولي فيها. والله الا تتعاير شي معيوس، تتعاير شي تتعايري حد، ما تتعدي على حد، ما تتوصلي على حد، تتعدي على شي واحد. انا عمرني ما هضرت على شي واحد والله، لا معيقه بزاف. تتقول شي هضره، تتقول شي هضره خانزه. وانا متلياها ليها ان شاء الله هذه يمكن هذه راه من هذوك اللي منين مشيت للسبيطار قالوا لي فوتها عليك اجي تزوج بيا انا. شوف الا بغيتي يجي ابقى لك على الميس الفرارات دينا. الا كنتي بغيتي الميس الماء مقطع راه باقي، الا بغيتي يجي، الا بغيتي داك اللبن اللي بقى مقطع اجي. وما الفرارات ديناها ما عندك ما تصوري يا بنيتي، الله ياخذ فيك الحق. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. وكون عرفت امك ولا نعرف امك مرا تقابل معايا انا، ما تتبينش وجهها، تقابل معايا وتجي عندي face à face. الا ما نطيش بك بالشيشه راه ما ولدو في قلب الجعليين على الخلا. حتى الغادي ما عرفاش تتهضر. صافي الشعيبيه. من المتلغه دابا الاخرى. سمعت الشعيبيه شوية من المقطع. من المتلغه الاخرى ما عرفتيش تتهضري، يا من المتلغه يا من السارحه يا من القرفيه. كون كنتي بنت الاصل كاع ما تهضري في بنات لالياتك. واش انا عمرني جبت شي واحد؟ عمرنا يا من ضاربنا مع المتلغة. شي واحد؟ انت عاد اش من ماني عندك؟ باش كانت ولا عندك تشربش تكميمه تكميش، تصوم، باش كناكل تصوم. الحلوف. فاش تاكل الحلوف، تاكل الحمير، تاكل تشرب، اش حشاك؟ ناكل اش حشاك بنادم يا انا. ماما؟ ها؟ والله الا قلت تاكل ولدها. الحلوف. لا خايده قعدوا الخايدين الطاليان صافي، ما نومش نوقع عليهم. وانت راه ما صتي لا طالياني لا مغربي، ما صتيش من لقيتك حتى فرشيطه يخورك بها، فرشيطه ما صبتيش من يخورك بها، من المتلغه يا من الخانزه. صافي الشعيبيه جهلات، صافي يا امي، صافي صافي صافي. الله ينعل جدك على جد الكلاب. صافي صافي صافي. يا بنت. غريب في الامر البنات انها تتعطر راسها وتحلف بانني انا ما مجوجاش، انا ما ضربهاش الصداق. تقول لي وانا ما مجوجاش. ما عرفت اختي هذه منين جابت هاد الخبار. قالت لي انا ما ضرباش الكاغيط مع هاد السيد، ما ضرباش مع الكاغيط، ما مجوجاش بيه. ما بغيناش حنا، بغينا نتزوج على الفاتحة. عندك شي شي مانع؟ والله ما عرفت حنا الناس لا، مالهم. لا، حنا بغات تزوج بالفاتحة. لا، انا ما مجوجاش، انا يا عائشة. يا شي سوقك، شغلك. انا ولادي اش ما دايرة لهم راه واش مستقبل، بغيتي؟ ما دايرة راسي مستقبل. هذه راه من داك النوع اللي كان كيعيط لي تيقول لي اجي، راه انا راه من داك النوع، والله الا من داك النوع. ملي كنت مريضه وكيعيطوا لي والله الا باقي عندي راه انا ما بغيتش نفرش بنادم، راه عندي شي وسير الله ياخذ ميساجات. الحق. الله عندي يبين صافي، لك العلامات صافي، العواشر. صافي. ناري الله لا تعجبك يبين لك الشعيبيه، العلامة. غبري قبيحة مع راسك الشعيبيه. ماشي هذيك ديال القباحه. دابا كنت تلاقيتي مع هذه تنت فيها. بغيت كنت تلاقيت معاها الراس في الراس. وهي ما تتبانش. عينا نسميك مرا ولا لا؟ وكنتي لاله وبنت سيدي بان ليا وجي عندي وتلاقى معايا في شي بلاصة نتلاقى معاك. لا نسمي امك مرا. مزغرت عليك امك. فاقصاك فاقصاك اكرام دابا وبغات خداك تتموتي بالسم. بغاتي وعرفتي شحال من فيديو داير عليا؟ وبغات طلعي الفيديو بغات باكرام. ايوا انا عرضت الله عليك. سير هنا يسهل فيك الله يسهل هنا يسهل لك في خدمة طلبها الله والنبي رسول الله. دابا دايرة محتوى ماشي غا انا اللي تتعاير فيا، تتعاير بزاف ديال الناس، تتعاير بزاف ديال الناس، معدية على عباد الله هاد السيدة هادي. دابا ربي يتعدى عليها.